يعني نشوف الاخ ما يحكي اخوه. انعدمت صلة الرحم. إيه، شنو السبب؟ انعدمت. شنو السبب؟ والله هي أسباب من كثيرة. من هاي الأسباب أكل الحرام، هاي بالدرجة الأولى. شلون؟ الأكل الحرام. نعم. هاي بالدرجة الأولى. القرايب، ليش اليوم أكثرية الناس تقطع علاقتها بالقرايب؟ شنو السبب؟ أنا صرت أحسن من أختي. إيه. أختي بدأت تغير، يمكن شلون أنا هيك وصلت أختي، أو أني أغير من أختي. يعني ليش اليوم هيك؟ شلونها علاقتك بأختك، بأخوانك، بالقرايب كشخصك؟ أني والله بصراحة وحتى لو يسمعوني أو يشاهدوني زين، أني صار لي فد كذا سنة ابتعدت لأن تعبت. يعني من الأخوات؟ من الأخوات، من الأقارب، تعبت بصراحة. يعني وقمت أفضل الأصدقاء. مو الناس البعيدين يكونوا البعيدين الأفضل. أفضل، لأن أني قلت لهم عمري ما تأذيت من الناس الغربة. بس من القريب. أي والله.